بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد وصحبه. اليوم معنا الشيخ أحمد القطان، وهو يعني غني عن التاريخ، وإن شاء الله راح يكون عنوان الدرس كيف نستقبل رمضان. لكن قبل ما نبتدئ بآية من الذكر الحكيم. الشيخ هاني تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. جزاك الله خير يا شيخ. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله بكل المحامد على كل النعم، الذي أحيانا حتى أدركنا آخر شعبان، وندرك بإذن الله شهر رمضان. والصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم يدعون الله 6 أشهر اللهم سلمنا لرمضان، فإذا أدركوه قالوا 6 أشهر الثانية اللهم سلم رمضان لنا. فلا شك أيها الأحبة هذه نعمة عظيمة هنأ بقدومه النبي صلى الله عليه وسلم أمته، فقال أظلكم شهر كريم يغشاكم الله فيه تفتح أبواب الجنان وتغلق أبواب النيران، وفيه تصفد الشياطين ومردة الجن، وفيه داعي يقول هذا الداعي يا باغي الخير أقبل. 8 أبواب من الجنة مفتوحة، ويا باغي الشر أقصر. إلى متى في الذنوب والمعاصي؟ أقصر. ثم يقول وإن الله يحب أن يرى تنافسكم فيه فأروا الله من أنفسكم خيرا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فهي نعمة عظيمة أيها الأحبة أن ندرك هذا الشهر الكريم، ونحن والحمد لله تجار الآخرة
والتاجر يخطط لصفقته وتجارته، يخطط لرأس المال، يخطط لكمية الأرباح، يخطط لحدوث الخسائر. فكيف بتجار الآخرة؟ لابد إذن من رسم خطة لاستقبال هذا الشهر. فنعود إلى أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم التي ذكرها فيه، منها: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. الله، حقيقة يعني هذا حديث ثقيل الوزن كبير الأجر، وكلنا أرهقتنا الذنوب. يعني لو لم نلقى الله في اليوم إلا بذنب واحد، كم بالسنة؟ 63. كم بالعمر؟ يا الله، شو ذنب واحد بس. إيمانا بأن الله كتبه. هذه نقطة مهمة يا إخوان، لأن عليها تعقد النيات. ليلة رمضان إذا ما تعقد النية في قلبك على الصيام ما حدثت إيمانا. شلون إيمانا؟ هذا معنى خطير يا إخوان. يعني أنا ما أصوم لأن شفت أهلي يصومون، والله أنا مع الخيل يا شقرة. لا، ما فيها مع الخيل يا شقرة. هذه إيمانا واحتسابا. مو أصوم لأن أبوي يصوم، وأصوم لأن أمي تصوم، أصوم لأن الله كتب الصيام. هذه نقطة مهمة يا أخوان، انتبهوا لها، ولابد من أن ندرب عيالنا عليها وهو صغار. فالبنية الصغيرة اللي عمرها 10 سنوات وقاعدين ندربها على الصيام، ننبهها إلى النقطة الهامة: يا بابا، يا بنتي، يا حبيبتي، ترى أنت مو تصومين عشان أنا صايم. شنو يبا؟ أنت تصومين عشان الله فرض الصيام، وتجيب لها الآية: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وتجيب لها الآية: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. والله يبا أنا ما كنت أعرف الشيء هذا. أنت ما تصومين عشان ترضيني وترضين أمك. هذه نقطة يا إخوان، ترى هذه نقطة جوهرية فيها مفترق الطرق. لابد غدا نجلس مع الأهل والبنات والأولاد نوضح لهم هذه النقطة. من صام رمضان مو تقليدا، أو لأن الناس يصومون، أو لأن الأبوين يصومون، أو لأن الصيام صحة، أو رياضة نفسية، أو إلى آخره. لا، إيمانا واحتسابا. إيمانا بأن الله كتبه، احتسابا لثوابه عند الله. فأجر هذا الشهر ب10 شهور. فضل الله واسع يا إخوان. 10 شهور. فإذا صام ال6 أي شهرين، لأن اليوم ب10، هذا صيام الدهر. يعني أعماركم المباركة، اللي صايم 50 عام، واللي صايم 60 عام، واللي صايم 40 عام، شلون صمت رمضان؟ اي نعم، رمضان ب10، 6 شوال بشهرين، هذا صيام الدهر. يعني أنت عمرك كله صايم، مع أنك صمت شهر و6 أيام. هذا فضل الله سبحانه، فضل الله يؤتيه من يشاء. وشفت أمة اليهود وأمة النصارى، مثل واحد استأجرنا، يقول عليه الصلاة والسلام: أجراء. فالفئة الأولى اليهود من الفجر للظهر أعطاهم قراط مستأجر، هذا الحديث الشريف. والنصارى من الظهر للعصر، هذا الوقت الحر، هذا أعطاهم قراط. وقت البراد من العصر للمغرب
اجر ناس اعطاهم قيراطين مو قيراط، فاحتجوا اليهود والنصارى احنا جهد بالحر وبالتعب على قد، قال هذا فضلي اوتيه من اشاء. لا مالكم شغل. قصرتكم حقكم؟ لا ما قصرت. هذا خليت في العقد والاتفاق؟ لا ما خليت في العقد والاتفاق. هذا مو شغلكم. هذا انا اعطيت امه الاسلام قيراطين وفي احسن الاوقات، هذا مو شغل. هذا معنى عظيم يا اخوان. هذا رب رحيم يحب امه محمد صلى الله عليه وسلم، وهذه من صور اكرام الرسول صلى الله عليه وسلم في اكرام امته. شوف هذا اليوم المبارك ضيعوه اليهود وضيعوه النصارى، لأن يوم الجمعة تشريع رباني من آدم، لكن ضيعوه وخذوا السبت اليهود، خلاص انتهت. النصارى ضيعوه خذوا الأحد يروحون الكنيسة. أمة محمد صلى الله عليه وسلم امسكت يوم الجمعة ما ضيعته، كما أنها ما ضيعت القرآن، والمحاولات في تضييع القرآن ترى مستمرة من ساعات نزوله. ألغوا يعني زاحموا محمد لما يقرأ عليه الصلاة والسلام القرآن، دخلوا عليه اللغو علشان يضيع القرآن والغوا فيه. لا لا لا، اليوم احنا قاعدين انا بالانستغرام ولا فرقة اندلسية كشاف الشيخ ومايسترو مثل اللي يقود السيمفونية مالت بيتهوفن، والموسيقى صاخبة، وهالمجرمين الكفر الفجر الاندلسيين ما ادري شنو دينهم واصلهم، اكيد مو مسلمين، بالالحان والموسيقى يغنون جميعا يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم. حسبي الله ونعم الوكيل. والله ما ظنيت يعني ان البلد اللي تعمل مسابقات القرآن الدولية اندونيسيا هذه يعني اكبر دولة اسلامية بالعدد، اكبر دولة اسلامية اندونيسيا، يصير فيها هذا ما توقعت. إنا لله اللهم هذا منكر لا نرضاه ولا ترضاه. جعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزننا وذهاب همنا وكشف غمنا. علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. واجعله حجة لنا يوم لقائك وأظلنا بسوره الطوال الزهراوين البقرة وآل عمران، وشفع القرآن والصيام فينا. آمين. صلى الله على محمد. من صام رمضان قال من قام رمضان أيضا إيمانا واحتسابا. ننتبه إلى النقطة، ترى باكر راح تبدأ التراويح، هذه معنى من قام تبدأ التراويح، هذا من القيام. إذا دخلت للتراويح تذكر كلمتي هذه النبوية، إيمانا واحتسابا. مو والله يعني خلاص الناس صلت تراويح تعال نصلي التراويح، لا ما نصلي تعال لأن الناس صلت التراويح، ما نصلي لأن صوت الشيخ عبد الرحمن عبد الخالق حفظه الله جميل، ما نصلي لأنه يطول، ما نصلي لأن هالمسجد 10 دقائق ويروح يخبر ربعه تعالوا لقيت مسجد 10 دقائق يا يتواصلون عليه 10 دقائق عشان يقرأ. ترى تسمع إلى قراءته ما يمديهم يركعون إلا رفع، ما يمديه يسجد إلا يا روح، كانوا في رالي ما كانوا في صلاة. واليوم بعد كارثة ومصيبة الكراسي هذه اللي كل مسجد 30 كرسي، أول ما أشوف كراسي طلعوا الكراسي يقول لك ملوك قاعد بسبتين يا يمشي ما في شيء. ليش يا أخي؟ ليش يا أخي؟ اركع اعكف ريلك اتعب اجبرها اقصرها لين تركب عليه. هذا اسبوع تتألم بعدين خلاص صرت كما كانت. مرة والله يا اخوان دخلت احد المساجد كنت الا اعدهم ولا 33 كرسي
حتى صبي صغير عمره 7 سنوات قال يا وين ابوك انت وين كذا؟ لا قاعد حال حال الشيء. هذه مصيبه يا اخوان. هذا ما كان على عهد الصحابه ابد، وكانوا يتحملون ويصبرون يعكفون ريولهم ويثبتون عليها وصلوهم قاعدين وكذا كذا. كل شيء حق المشروع عنده. من صام وقام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم. الله أهوال ما يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. يعني يمكن أنت في حسك الداخلي تقول ما سويت شيء. ايش دراك ما سويت شيء؟ شلون تحكم انك ما سويت شيء؟ لا ازني ولا اشرب خمر ولا كذا. يعني بس الذنوب بالزنا وشرب الخمر بس والكبائر مع الله. كم من ارحامك مهجوره لها سنين وانت لا زرت ولا سلمت ولا رحت ولا كم من اصدقاء والدك الله يرحمه من اهل ود ابيك حتى بالتليفون يقول صبحك الله بالخير قبل اسبوع مره، والله انت رفيق ابوي وانا احبك وابوي كان يحبك، شلون صحتك؟ شلون الاهل؟ شلون العيال؟ لان من ابر البر اهل ودي ابيك. شفت شلون طلعت الذنوب الان؟ هذه انت مو حساب مو نيه ولا تمر ببالك اصلا. انا ماني قايل لك والله قاعد حق الفضائيات يا طالب شعار جزء تعال شوف يا طالب يا كل يوم هالمذيعات وهالفنانات وهالرقاصات وهالكذا كذا. الله يقول في القرآن ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ايفونات وانستغرامات أهوال فيها ما يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. ناس تنزحق ناس روح صوتك الصورة قال يا صورتي قال لا شوف عيونها شوف كذا شوف كذا شوف كذا شوف كذا. يوصي بعد يوصي على اجزائها مو بس عليها ودق وصلتك صوره ما وصلتك. يصير واحد يعني من الربع من الشله من الجروب هذا يصير متخصص ولا شيء غريب عجيب يدز حق الجروب شلون فرحانين فيه. نيهات والبيئة الذنوب ما يدعم. انت راكب السياره ولدك راكب السياره شاق لك زوز تدري ان ولدك شاق لك زوز ولا دخل الفريج قعد النايمين كلهم القايله ولا يرد الا اخر الليل ما يروح المسجد الناس تصلي دخل المنطقه وعفس الفريج كله ما تبقى عيوز نايمه ما قعدت ولا ياهل تو نايم ما قعدت عرفنا ولدك. تعرف شو تقول بالله؟ هذا هو انت الذنوب يوميا ويمكن تدعي على عيوز توها غافيه وفزعها والروح الله لا يوفقك وعساك ما ترد عساك تحت تنكر عسى يودونك لندن ويردونك جنازه بالجوف الاخير من الليل والرب يستجيب ونازل الى السماء الدنيا وكل ليله مفزعها كل ليله مفزعها كل ليله مفزعها. يا ولا بنيتيني الذنوب هاي ذنوب قضبه وامره واذا ما كمر خذ السويتش واذا ما قدر صل طلاق لما يتعلم طقونه ابهاتنا وادبونه خليه يرد ريال ويؤدي الامه هذه كلها. واحد مثل ابو حامد قلب السكان بدينا 2 وتنافض ولا مار عليه مثل الفشقه شاق بزوط بسم الله الرحمن الرحيم يمكن يضرب قلب الرجال هذا الشاب. قلوبنا كلنا احنا معلقه بشعر كلنا مسوين شرايين ومسوين حال مشقق صدورنا كلها لا مر عليك كذي بهالسرعه هذه طار قلبك ينشلع قلبك خلاص مو عدل. هذا الواقع. شوف شلون الذنوب بدأت تنصب بغير حساب. ولهذا ينتبه الانسان الحقيقه يبدا يتوقف
تبصر لا طلعت من البيت اول خطوه بريلك اليسار اوقف. انا اين ذاهب؟ والقران يقول في وصايا لقمان واقصد في مشيك. انا وين قاصد؟ اوقف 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 قبل الخطوه الثانيه. انا وين رايح؟ هذا السؤال مهم. هل هي في الله؟ هل هي صلة رحم؟ هل هي مسجد؟ هل هي سعي على أرملة ويتيم ومسكين؟ هل خرجت أعف نفسي؟ أسعى على أولادي؟ هذه سبيل الله. ولا رايح بقعد على الطاولة المستديرة وطق الكوت والمؤذن يأذن ما يروح يصلي. ولا سوق المناخ هذه الأوراق هناك يقعدون يجابلون ارتفع لا انخفض، لا ارتفعت روسي من انخفض وخفض ومنادي حي على الصلاة. هاي خطوتك الأولى، رايح لهنا محسوب عليك. شك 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 لما توصل كل شيء بحساب. الربا، المعاملات الربوية، رايح ماخذ البطاقة للبنك الربوي تعرف انك تحارب الله ورسوله، تاخذ هاي اللي يسمونها فوائد، هذا اسم زور يسمى ربا مو فوائد. لا تقلوا مثل الخمر يسمونها مشروبات روحيه، والموسيقى غذاء الروح، والربا فوائد، والكذب دبلوماسيه، والفجور انفتاح، كلها تزوير. ان هي الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم ما انزل الله بها من سلطان. الله علم آدم الأسماء عليه السلام بدون تزوير، كما قال الله عن يوسف ويعلمك تأويل الأحاديث، وبعدها صار تمام النعمة والتزوير. وطلعوا لك أهل عمايم أزهريين تقول لك ده أنا وأهلي وأولادي عايشين على الفوائد. أنا أذكر والله طنطاوي قال هذا الكلام، خطبت في خطبة غسلت شراعه، قلت يا مجرم الربا من عهد الصحابة ربا، جيت أنت يا طرطور تبي تغير الربا وتقول أنا عايش على فوائد أنا وأولادي ابشر بالنار. أيما جسد نما من السحت فالنار أولاد. ولما راح وزير الأوقاف جزاه الله خير ذاك الوقت الشيخ جمعان الهربش والتقى معاه، قال في واحد عندكم كده يقولوا له القطان، قال محترم نفسك. بعد اسمه فضيلة الشيخ أحمد القطان. احترم نفسك ولا تتكلم عليه ولا كلمة. الكلام اللي قاله فيك حق، وأنت استحليت الربا، واستحلال الربا كفر. طقها بطيها ما عندنا الكويتيين عزة بفضل الله، ما يخافون أحد إلا الله سبحانه وتعالى. طبعا. وانا اذكر عبد الله الرومي سفير الكويت، عبد الله حسين الرومي كان في المغرب، وبعد من البروتوكول انه ياتي السفير يركع امام الملك ويقبل ايده. شو يقول عبد الله الرومي؟ شنو انا امير بلادي ما ركعت له ولا قبلت ايده، تبي اوراقي هالشكل ولا ارد؟ قال انت استريح. واتفقوا مع الملك والملك الحسن، وبعدين قال ها لا خلاص رفعنا البروتوكول عن السفراء بس. شوف ترى من اجل سفيرنا غيروا البروتوكول كله. نحمده ونشكره سبحانه وتعالى. هكذا اللي يعيش على العز والمجد ما يخاف من هؤلاء، ما يخاف. خوف من الله جل لله الخوف. من صام ومن قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم. وقال عليه الصلاة والسلام إذا كان صوم يوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخط. شوف يرفث، هاي ترى جاءت في الحج أيضا، لا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. والشيطان يتسلط على الإنسان بالحج في رمضان فيجيب لي ذكرى بالرفث. وبعضهم يحلي مرته وزوجته وهو صايم، يخليها ملكة جمال العالم،
تلقاه خالص منتهي الجهاز مغلق وخارج منطقة التغطية، لا يضمن أن تسلط إبليس عليه وبدا يدني كنا قبو. لا طب دور مفتي يا فضيلة الشيخ. شو فضيلة الشيخ؟ أبي صوم شهرين. ما أقدر. شو ما تقدر؟ صوم شهرين ينطر الترخيص. وخاصة العروسين الجديدين، هذا أخطر شيء اللي توه متزوج قبل رمضان شهر أو خلال الشهر، هذا في خطر. لازم يعني في النهار هو بغرفة زوجته بغرفة، لا يقرب يمها أبد، لا يقرب يمها أبد، حتى يعني يسلم له هذا الشهر. يعني الشباب قوة وفتوة وطاقة، الشيطان أبد يزين شوي شوي. قال تقول عائشة أم المؤمنين: من منكم مثل رسول الله صلى الله عليه وسلم أملككم إربا، وهو اللي يتحكم بشهوته وعاطفته، مو اللي يتحكم فيه. ولهذا كان يقبل وهو صائم عليه الصلاة والسلام، يباشر وهو صائم. أجازم ضعف، والشباب أضعف أمام هذه المسألة، يجب الانتباه والحذر. قال: فلا يرفث، قال: ولا يسخر. يا أخي إذا كنت أنت صايم، ترى الناس صايمين، وتكلم على حاجة الناس، الموجة اللي أنت ترسلها خلال حديثك تكون ذبذباتها على قدر السامع، مو على قدر قوة صوتك، ضحكتك، كلمتك، صرختك، انتبه لها. أنت يمكن الله معطيك صوت قوي، أنت متحبس، لكنك صدعت المجموعة، مستحي منك. من دشت شنو هذا؟ مو حاس، لكن خفوا. لا ومخطوط ترى تلصق عين، لأني أنا أعرف واحد من هالنوع، لا دخل سوى الناصب، فبعدين ماكو فايدة، يعني صار مألوفة عند الحركة، ما قام يقصر صوته. ولا ذاك العيان عندهم صاب حوله، شو يقول؟ دواخل هذا الوادو من يمسح وايده، كان ينقطع الصوت 6 اشهر. عارف شلون؟ صك العين، اعدمه، ما خلى طبيب، حصل اوتار، حصل ليه ما بعدين راحوا لقى محلها تسلب حلجه. قال انت قال تسلب حلجه اخ ما جاي يحكي. انا العين حق يا اخي، حذروا قالوا قال ليش كذا؟ شفت راسه قال من يمسح الواير هذه؟ فقضية الصخب هذه مهمة. القايلة ناس نايمة، اللي حال بالحوش يطقون كرة، كاف طاف ايش قاعد بيت النيران، طق الجرس، عطانا كراتنا، ناس ترتاح، ناس ترتاح. هذا نوع صخب. قال لا يصخب. عند الإشارة شبت الإشارة، اشتغلت الهرنات. ليش تشتغل الهرنات؟ ليش؟ طاح ليش؟ هذا هناك عند الغرب عين، وين تسمع هرن بلندن ولا بأي ديرة أخرى، بس عندنا احنا مبتلشين منتشر بالشغل، خاصة الحريم بالذات. وإذا مو عجبها التفت عليها بك مالت عليك اسلام الصدق، كمت على وجهك ومشي. نادي والنادي، تحترم نفسك وتسكت. طبعا شوف الحديث، انا اصرف في الحديث، اصرف كلمة الحديث: لا ينفث ولا يسخط. قال: وإن سابه أحد أو قاتله. هذا شيء أشد، هذا شيء قضية ما انتهت عند السب، لا صارت الآن الشباب اليوم خزيتني لا ما خزيتني، طلع السكين، طلع هذا السكين، تمالخوا وماتوا. كل يوم نسمع خبر في المجمعات والأسواق،
قال فليقل إني صائم. أنا أوصي الشباب إذا خزك، إذا كلمك، إذا تحرش فيك، إذا قال لك كلمة، إذا تنحر قدامك، إذا سوالك حركة، إني صائم، إني صائم. قال شوق إني صائم، إني صائم. أنت بنت رجال، إني صائم. افتروا مشان. هذه وصية الحبيب صلى الله عليه وسلم. إني صائم، إني صائم. مرتين، ثلاث، ليه تأدي دورها في النفس. إني صائم، إني صائم. قال لا تزال أمتي بخير إذ عجلوا الإفطار وأخروا السحور. والفرق بيننا وبين أهل الكتاب أكلة السحور. اليوم من يهتم بالسحور؟ اليوم الاهتمام بالقبقة وبالسحور نايمين، إلا اللي يصلون الفجر في المسجد ويقعدون قبل الصلاة بربع ساعة نص ساعة، يصلون الشفع، يصلون الوتر، يتسحر، يشرب ماي وينوي، ينتظر الأذان. أما اللي بس يكتفي بالقوقة الساعة 12 أو الساعة 1 أو الساعة 2 السحر نايمين. وبعضهم تقلب الساعة، يقلب العداد عنده، سهر بالليل ونوم بالنهار. ولا شك أنه شهر عبادة يا أخي. هذا اللي يسهر بالليل وينام بالنهار كم ختمة راح يسوي؟ لا طبعا هذا برنامج كم ختمة راح يسوي؟ ولا حتى ختمة واحدة. كله نايم. ورمضان شهر القرآن. تعرف أنت الختمة تقدر تختمها ب10 ساعات؟ هذا شيء موجود يعرف العدد. 10 ساعات توزعها على يومك تختم المصحف باليوم. مع أن الرسول صلى الله عليه وسلم أعطانا أبعد من هذا 3 أيام. 3 أيام أنت مرتاح، لكن باليوم تقدر تختم. خلال 10 ساعات بالقراءة المعتدلة تختم المصحف. يقول عليه الصلاة والسلام وهو في هذا الشهر الكريم يحث أمته على احترام الإنفاق، احترام الصدقة. شق التمرة في يمين الرحمن كجبل أحد. الله، نص تمرة بعد مو تمرة، كجبل. كلكم شفتوا جبل أحد في المدينة، امتداده 6 أميال ووزنه ما يعلمه إلا الله سبحانه. هذا ضرس الكافر بالنار والعياذ بالله. وتمرة المتصدق المسلم هذا حجم. شوف الصورة هني، شوف الصورة. وبعض الناس ما شاء الله عليهم في المساجد حاط له صحن وهذا الغطاء مال الكيكة وحاط التمر وحاط في الثلاجة مالت المسجد قطيلات ماي باردة على الرابطين ولا مال الأبراج، والناس تفطر ماي بارد تمر. بعضهم يمدون الموائد، موائد الإفطار. وكل بيت عادتها الكويت الكريمة، كل بيت يجيب معينة يحط معها الناس تجمع الأمة ويتفطرون ويتعشون خير ونعيم نحمده ونشكره. ومشروعات افطار صائم داخل الكويت وخارج الكويت الله ما يعلمها الا الله سبحانه وتعالى. بدت بالكويت بخيام ثم انتهت المسألة الآن إلى لها ميزانيات اللجان تروح دول أخرى محتاجة مثل الصومال. واحد من علماء السعودية مصورينه يبكي لأن اتصل فيه صومالي من منطقة فيها مجاعة، قال يجوز لي الصيام وأنا ما عندي سحور ولا فطور. كان قاعد يبكي الشيخ. في مناطق في العالم الإسلامي هالشكل، نعم في الآن المهجرين السوريين اللي بالملايين توقع كلهم يأكلون. خالد القصار الشيخ يقول أنا عندي 1000 امرأة شعثة يأكلها اليوم.
1000 سورية مع بناتها وقاموا الحت منهم مثل المطر. ورفع مشروع اسمه ريحانة، جنطة كبر هذه فيها المبيدات للقمل 18 دينار. دأتها أنا بالإذاعة، سمعها واحد من عيال الصباح جزاه الله خير الصبح في برنامجي إشراقة المتواصلين الساعة 8:30، كان يتصل في خالد القصار قال مشروع قايم للحين؟ قال نعم. قال هي 3000. جزاه الله خير. صور الحكيمة 18 دينار، قال هي 3000 وراح يجيك غيرهم. شوف هذا التفاعل، وهذا فضل الله سبحانه يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. أنت ظنيت أنك تعيش بزمان حرائر المسلمات ياكلهم قمل؟ ولا حتى خطر في بالنا. تخيلها بنتك هذه، تحس المسألة بعيدة عنها، خلت تنسي إيران في المنطقة صير مثلهم. وهذا اللي قاعد يدورون على الحدود يذبحون في العراق، وإيران قاعدة تجهز حول تقريبا 5 فرق ما ادري 6 فرق لا تصافقوا، وبعدين دشوا في المنطقة واحتلوا السعودية رفضوا، وضعنا احنا بالبطوشة. نصير مثلهم. ايام صدام ما صار فينا هالشكل، تطشرنا في مشارق الارض ومغاربها. مسألة لا تظن مسألة والله، لا مسألة ترى قريبة جدا يعني. هذا اللي يحشدون وهذا اللي يحشدون وهذا اللي يذبحون وهذا اللي يشنقون وهذا اللي تشتعل. فالقضية يجب يعني أخذها بعين الاعتبار. هذا شهر الإجابة، وإذا سألك عبادي عني، الشيخ جزاه الله خير قراها، فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وتكثرون الإلحاح. اللهم آمن روعاتنا واستر عوراتنا، اللهم صن أعراضنا واحقن دماءنا، اللهم كفنا أعداءنا، من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، ومن كادنا فكده واجعل تدبيره تدميرا، حرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا ينام. الحاح الحاح الحاح. الله سبحانه يحب العبد الملحاح، يستجيب الرحمن، يكفهم. اي نعم، يكفهم، يشغلهم بانفسهم، وقادر على كل شيء. فما نصير حنا والله جمهور متفرجين على الاحداث حولنا تحوس. فشبت يمره بالشمال ويا الهواء يشب كل شيء يتحرك. نعم. وهذه الأدعية الآن وقتها تواصى عليه في السجود، حتى ينجينا الله سبحانه. اللهم احقن دماء المسلمين، ندري اللهم صن أعراض المسلمين. بعدين الصدقات تقي مصارع سوء وتغلق 70 باب من أبواب الشر. سكت. داووا مرضاكم صدقات. كم سمعنا قصص من هذا النوع. هذه فيها سرطان، يابا ذهبها كلها حطتها، راحت فحصت بعد اسبوعين ولا تقاصر طابت. كل شيء بيد الله سبحانه. الجلوس على مائدة واحدة بالإفطار هذا المهم كعائلة كأسرة. اليوم ترى كثير من الأسر ما يأكلوا مع بعض. يعني الصينية الملبس ام الطاووس اللي أول يوم احنا يا خال نتيمم مع الوالدة والوالد ونقعد عليها ويحطوا الليدان فوقها ويبخ الدهن العداني والدقوس والصباط ونلك الصحن ونلحسه ونركض على الجدر. هذه راحت وين. الحين البنت تجي الساعة 2 وهي واقفة بالمطبخ، جبت لها كذي بالشوكة والقفشة صراحة. جاء عقبها الولد من الجامعة راح المطبخ، انشب له بعد كذي بمواعين، قليلا واكل له همبرجر بالطريق بعد. وراح. في الآن دورها برمضان. الإفطار حاضر والأسرة حاضرة والعيلة مجتمعة، يا زيتون.
الصائم دعوة مستجابة عند فطره، يدعو الوالد والأولاد والأم يأمنون كل يوم كل يوم كل يوم. شوف بركة هذا الدعاء، شوف بركة هذا الدعاء يوميا. إن لم يستجب لك يستجب لمن؟ أنت عبده. يقول يعني ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي، الصوم لي وأنا أجزي. هذه كلمة خطيرة يا إخوان، الصوم لي وأنا أجزي به. يعني إذا صارت يوم القيامة المقاصة بالسيئات والحسنات، تجي أنت يوم القيامة ولا ناس لها حقوق عليك، أنت شيء تعرفهم شيء ما تعرفهم، بتبدأ المقاصة. أيوة حق يا رب، قال خذوا من حسناته حقه. حق يا رب في كيت وكيت وكيت وكيت، أخذوا من حسناته. خلصت الحسنة. ضمرات حق يا رب، خلصت الحسنات. سيئاتي خذوا من سيئاته اطرحوا عليه، يلا روح. الثالث هذا أخذوا من سيئاته اطرحوا. سيئات جبال، حسنات انتهيت. وبعدين خذون النار، لا ندخل الصوم. جيبوا الصوم، الصوم لي وانا اجزي به، تخلي الجنة. الله، هذه الخبيئة اللي الله سبحانه وتعالى يخبئها لك يوم القيامة. إذا اعتني بالصوم، جهزه وعدله وزينه وضبطه واصلح نيته علشان يفكك يوم القيامة. فالأزمة مثل الأزمة هذه، أزمة المقاصر الرهيبة بين السيئات والحسنات. الصوم لي وأنا أجزي به. خلاص عندك ضمان رباني ورحماني بهذا الصوم العظيم. لهذا يشفع الرحمن ويقبل شفاعته. الصيام يناديه الرب وينادي أصحابه فيقومون، ادخلوا من باب الريان أيها الصائمون، فيقومون ادخلوا من باب. فإذا دخلوه أغلق فلا يدخل بعدهم أحد. إن قلت إن خبيئة عند الرحمن، إن قلت باب الريان، إن قلت شفاعة الصيام، يا من حظك يا مسلم يا صاحب، يا فرحتك ذاك اليوم بصيامك. ولهذا أهل الكويت لما يشوفون الصبي هذا 12 سنين يسوي له صايم وهو صايم يتلبد ورا البيبان ياكل مانجا في المطبخ وطاحوا عليه يا كلب رمضان، يقولوا له ها يسمونه كلب رمضان. شبعت تلبد وتاكل، ربك سبحانه يشوفك يراك. تعلم الأولاد على مقام المراقبة. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أنا أغيب أمك تغيب، الله ما يغيب، يراك حيثما كنت. قال ما الإسلام؟ قال كذا. ما الإيمان؟ أما الإحسان؟ قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هاي لازم تتعلقها بالسيارة هذه، فإنه يراك، عشان ما تلفت على الحديد عند الشغال وهذا كذا ما يقولون بعض الشباب اليوم. هاي شلون؟ إنه يراك، خليك سنتر. ولهذا واحد كاتب في بيته آية كبيرة ولا تقف ما ليس لك به علم. تعال عندنا اني تعال دش في مكان، تعال. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. هذا رحمة، إنه شوف مسؤول. ولهذا يوم القيامة شو يقول الشيخ؟ يوم يشهد عليهم، تشهد عليهم أي. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا؟ أنطقنا الله الذي أنطق. يشهد على أمرين، يشهد على السحت اللي نما منه حرام، مال الحرام اللي يسمعون عنهم اليوم واللي يزفون ملايين والمليارات، يا ويل يوم القيامة، يا رب أجسادهم وعيالهم وحريمهم. هذا الباشر يشهد الجلد، ويشهد إذا تلامس الزنا، تلامس الزنا
بالحرام بينه وبين امرأة، أو اللي يسمونهم كرمكم الله الجنوس، أو بعضهم يروح كرمكم الله تايلاند وبانكوك يقول رايح العمرة، ولما يا مر الجمعية ياخذ ما يلملم خدية ويوديها. أي جنبازي. اللهم ألف على الخير قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. جعلنا شاكرين لنعمك مثنين بها عليك وقابلين لها وأتممها علينا يا أرحم الراحمين. أيها السائل عن جيراننا لا تسل إنهم آل بدي تنفق الأموال في أوجهها، أين منهم في العطا حاتم طي؟ جاسم الياسين قد علمنا احترام الخيرين يا أخي. أيها الأحبة الكرام، نسأل الله جل وعلا أن يشفي العم أبو عبد العزيز ويكتب له بنيته ثواب رمضان، وكان صواما قواما كريما سخيا، وأن يجعل أم عبد العزيز في جنات النعيم، ومن مات منا ومنكم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. جزاه الله خير الشيخ أحمد القطان. يعني الحقيقة هذه يعني موعظة مؤثرة ويعني ودرس رمضاني يستفيد منه المسلم في هذا الشهر. اللي عنده سؤال أحد عنده سؤال فليتفضل. إذا سمحت بسؤال واحد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قرب صح واضح. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. جزاك الله خير يا ابو عبد الله. خير يا حبيبي. ذكرتنا بما نسينا او ما انسينا. جعل الله هذا في ميزان حسناتك. بارك الله في هذا الجمع الطيب المنير. ندعو الله ان يمن عليهم بصيام رمضان وقيامه ويحشرنا مع سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. انا اخوكم الصغير عبد اللطيف السيف. انا احب اخي ابو عبد الله حبا كثيرا. بارك الله. الكيفان جيرانهم نسأل الله أن ينزل عليهم كما أنزل عليهم بعد الغزو والتحرير نعمة عظيمة يذكرها هو وأبنائه وأخوانه. أحمد المشكر. نرجو أن لا يبتلينا الله سبحانه وتعالى بما ابتلانا أيام الغزو، فإنكم تذكرون ذلك. ولا يرد القضاء إلا الدعاء. نسألكم بالله أن لا تفوت ليلة من ليالي رمضان إلا بدعاء. أطلبوا في الدعاء فإن ذلك ليس بعيد على الله إنه سميع مجيب. وجزاكم الله خير. جزاك الله خير. جزاك الله خير. جزاك الله خير. سبحانك اللهم سأل الرسول صلى الله عليه وسلم، سألوه عن امرأة قال هي في النار. قال يا رسول الله إنها صوامة قوامة. شوف مو صائمة قائمة، انتبه ها، صوامة قوامة، هذه أعلى درجة من إيه يعني باستمرار تصوم وتقوم. هي في النار. لقد كانت تؤذي جيرانها بلسانها. يا شوف حق الجار ضيع صيامها وضيع قيامها. هاي شلون؟ فالإنسان الحقيقة نعم أنا مأمور أني أنا أصبر على جاري، من حق جاري أني أنا أصبر عليه، لكن أنا ما أتعمد أذى. أي أصل سيارتي ورا سيارته هوشة على المظلة وكل يوم ضيق خلقه، دق علي واحد
قال لي يا شيخ انا مبتلى ابتلاء بجاري ما ادري ايش اسوي. قلت له خير؟ قال من يسمع مرتي تدق السلف وقف عند الباب يغازلها. اعوذ بالله، ولا اقدر ابيع بيتي هذا والله بلوى. قلت له زين اكتب له ورقه خط جميل: يا جاري يا الغالي، انا فرحان بجيرتك ولا شفت مثل عفتك لنساء الحي، لا توقف على الباب ولا تغازل الحريم، وهذا من اخلاق اهل الكويت الكرام، ولهذا انا زايرك اقدم لك هذه الشهاده من عندي موقعه. والله راح ونفذ، كان يدق عليه تليفون وقال صدق من ذاك اليوم لليوم ما وقف. شيمه هو ترى بعض الساعات انه ما له نيه سوء، لكن طبع وطبع. قال له هالشكل من يشوف مره يزوغ، لكن لو تيجي تقول له واحده زانيه تقول لا اعوذ بالله اعوذ بالله. فلهذا ينتبه الانسان الى الجار. لا يزال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه. جار يا اخوان، هذه فرصه الان اللي بيني وبين جاره اي مشاحات. هاي شهر شعبان ترى ما بقى منه شيء، تعرفون انه ترفع الاعمال الى الله الا المتشاحنين يؤخروهما حتى يصطلحا. الواحد يشوف وضعه شلون، في عنده يعني في قلبه على مسلم على طول يروح ويحبه ويطيح على راسه علشان عمل واقف الان. ما باقي الا الليله وباكر بس عمل واقف. المتشاحنين ما نعرف عملهم، اليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح. يقول يا اخي ظالمني، يا اخي حفرني عند المسؤول، يا اخي باهتني، ما يخالف يا اخي. الله يقول في القران: ونزعنا ما في صدورهم من غل اخوانا على سرر متقابلين. قال ينزع الغل عند ابواب الجنه كما بارك الابل. يعني عند باب الجنه بعد غل ويشرعونه من قلبه ويقطونه، يقول له ادخل ترى الجنه ما يصلح فيها الغل. وفي الايه الاخرى فضيله الشيخ عرفها: ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الانهار. كان الغل مسكر جريان انهار الجنه، بس انزعه افتلتت الانهار. شوف الصوره الجميله. ولهذا ننتبه يا اخوان، انتبه يا اخوان. لا تنام الليله يقول اللهم اني عفوت فاعفو، وسامحت فسامح، وتجاوزت فتجاوز، وسترت فاستر، وغفرت فاغفر، ورحمت فارحم، فانت اجود واكرم. وكما سخرتني اعفو عن كل الناس سخر الناس يعفون عني. وصلى الله عليه وسلم. جزاه الله خير الشيخ عبد الله وجعل ذلك في ميزانه. وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.